Welcome all my dear people of the second prep grade school. Today we will start lesson 4 which deal with water, and we know that water is a very important material that's found in our life, and also water is used in many fields بتستخدم في مجالات كتيرة جدا such as agriculture, such as industry and personal use and so on. So today we will study more information about water, some physical properties of water and also some chemical properties of water. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الووتر وهنتعرف عليها او على معلومات جديده علينا جدا اول مره نسمعها عن الووتر. So let's start without delaying. Water is used in many uses such as agriculture, as I said before, industry and personal use. And also water is used in many purpose. بتستخدم في أغراض كتير جدا زي الزراعه agriculture او industry الصناعه and personal use الاستخدام الشخصي. Also, what are the sources of water؟ ايه هي مصادر الميه؟ الميه بتيجي منين؟ او ايه هي الاماكن اللي ممكن يكون فيها متواجد فيها ميه؟ Such as rivers, wells, springs, oceans, seas, lakes, الانهار، الابار، springs العيون او الينابيع، oceans المحيطات، seas البحار، lakes البحيرات. هنا بقول الميه in general بوجه عام، ما بقولش fresh او salt water. طيب water molecule احنا عارفين من ايام prep 1 ان water molecule consists of 3 atom. هو في 3 atom هما 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. So water molecule consists of 2 hydrogen atom هي اسمها H2O، يبقى 2 hydrogen atoms and 1 oxygen atom with an angle 104.5 with single covalent bond. طب هنا بقى هنتكلم عن موضوع مهم قوي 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 في البوند اللي موجوده جوه الووتر لانها بتلخبط ناس كتير شويه. نرسم مع بعض كده مولكيول ووتر، عارفين كويس قوي ان هو بيتكون من H و O و H. Okay, again it consists of 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. Okay, so what are the 2 bonds found in the molecule of water؟ ايه هي البوند اللي هنا؟ احنا اتفقنا من ايام prep 1 ان البوند 2 types، نوعين، ionic bond و covalent bond. ionic bond بتحصل ما بين metal و non metal، والcovalent بتحصل بين 2 non metal. طب البوند دي ما بين هيدروجين واكسجين، والهيدروجين نون ميتال والاكسجين برضه نون ميتال، يبقى البوند دي اكيد هتكون كوفالنت بوند. اجين البوند نراجع مع بعض كده هي نوعين، ايونيك الكلام ده من ايام بريب 1 وكوفالنت. ايه الفرق بينهم؟ ايونيك بتحصل بين ميتال او بتتكون من ميتال ونون ميتال. طب الكوفالنت الاثنين نون ميتال، الاثنين او 2 elements that form this bond are 2 non metal. طب نشوف كده هنا الووتر فيها هيدروجين ده نون ميتال والاكسجين برضه نون ميتال، يبقى البوند الموجوده جواها او جوه الووتر مولكيول هي سنجل كوفالنت بوند. طب هي كوفالنت بوند، طب هي ليه سنجل كوفالنت بوند؟ لانها بتتكون من 1 الكترون of each atom، كل اتوم بتعمل شير with 1 الكترون. يبقى اجين البوند الموجوده جوه الووتر مولكيول هي 2 بوندز بس، كل واحده منهم هنسميها سنجل كوفالنت بوند. طيب نرسم اكتر من ووتر مولكيول مع بعض ونشوف ايه البوند الموجوده بين ووتر مولكيولز. لو رسمت ووتر مولكيول HOH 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 وهكذا HOH، اتفقنا ان كل البوند اللي هنا اللي بين الهيدروجين والاكسجين اسمها سنجل كوفالنت بوند. طب البوند اللي ما بين الهيدروجين والاكسجين ديت هرسمها حتى بشكل كده منقط شويه، هي بوند موجوده بين 2 اتومز هيدروجين واكسجين زي دي بالظبط. اوكي، لكن في اختلاف ان هي ما بين مولكيول ومولكيول تاني. يعني واحد يقول لي ايه الفرق بين البوند دي والبوند ديت؟ هنا ما بين اكسجين وهيدروجين في نفس المولكيول، ودي هنسميها سنجل كوفالنت بوند، سنجل كوفالنت بوند. طب والبوند اللي هنا دي موجوده بين هيدروجين واكسجين برضه بس ما بين 2 مولكيولز، فهنسميها اسم جديد خالص، هنسميها هيدروجين بوند. هنسميها ايه؟ هيدروجين بوند. وعشان الميه فيها هيدروجين بوند هيكون عندها abnormal properties، خواص غريبه شويه او خواص غير طبيعيه شويه. So again water molecule contains 2 single covalent bond but water molecules جزيئات الميه بقول عليها عندها هيدروجين بوند. يبقى لازم نفرق كويس قوي بين single covalent bond الموجوده في الووتر مولكيول الواحد والهيدروجين بوند الموجوده ما بين water molecules. So now there are 2 single covalent bond in water molecule and also there are hydrogen bond between water molecule. بص هنا حاطط تحت كلمة molecules خط لأنها مهمة جدا، يبقى البوند الموجودة بين water molecules هي hydrogen bond. طب ليه موجود hydrogen bond؟ عشان في electronegativity عالية شوية
في الاكسجين اكتر من الهيدروجين. الاكسجين بيشد الكترون ناحيته اكتر فبيعمل بوند ناحيته اكتر من الهيدروجين. يبقى اجين في هيدروجين بوند موجوده بين ووتر موليكيولز ما بين الاكسجين والهيدروجين، بس كل واحد منهم من موليكيول، عشان كده بنسميها هيدروجين بوند. طب ممكن نعمل ديفينيشن للهيدروجين بوند؟ طبعا. ايه هو؟ هقول اتس ا ويك electrostatic attraction force، هي قوة تجاذب كهربي بس ضعيفة شوية. that arises between، بتنشأ ما بين the molecules of compounds such as water. Again, it's a weak electrostatic attraction force that arises between the molecules of polar compound زي المركبات القطبية اللي منها المية أو الأمونيا water أو NH3 اللي هو بنسميه امونيا. اجين الهيدروجين بوند هي رابطه ضعيفه جدا بتربط الموليكيولز ببعضها زي البولار كومباوند اللي موجود منها او الاكزامبل منها درسناه الووتر. الهيدروجين بوند دي رابطه ضعيفه جدا، هي weaker than covalent bond، هي يعني ممكن جدا اكسرها بسهوله جدا. تخيل لو انا مسكت كده شويه ميه في ايديا ورميتهم، ايه اللي هيحصل؟ كل موليكيول هيروح في ناحيه او يروح في حته. طب ايه اللي حصل؟ انا كده قدرت اكسر الهيدروجين بوند اللي موجوده بين الووتر موليكيول. Because there are hydrogen bonds between water molecule, water has abnormal properties. عشان المية عندها hydrogen bond بالتالي عندها خواص غير طبيعية، خواص غريبة شوية عن أي مادة تانية. زي إيه طيب؟ ناخد كده نبدأ كده بالphysical properties of water أو الخواص الفيزيائية للمية أو الطبيعية للمية. Our property water is found in 3 states. المية موجودة في 3 حالات هما solid, liquid, gas، وده غريب جدا عن أي مادة. For example مثلا الأيرون الحديد هو موجود في السوليد. طب ممكن يبقى ليكويد؟ ممكن بس with very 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 high temperature. طب ممكن يبقى جاس؟ يعني صعبه شويه دي او تقريبا شبه مستحيله. لكن عكس كده الووتر سهل جدا تكون موجوده في ال 3 states solid, liquid and gas. solid, liquid and gas. Another property of water، ودي نقطه مهمه جدا. water is a good polar solvent. طب يعني ايه polar؟ درسنا في درس تاني ان polar معناها مركب قطبي، يعني عنده element جواه بيشد الالكترون ناحيته اكتر، في element عنده الكترونيجيتيفيتي اعلى شويه من التاني. طب solvent يعني مذيب. طب الوتر المذيب بتدوب ايه جواها؟ بتدوب معظم الايونيك كومباوندز، معظم الايونيك كومباوند اللي هي بتتكون ميتال ونون ميتال، وجزء صغير جدا من الكوفالنت كومباوند زي الشوجر مثلا، زي السكر. طب مش انت قلت يا مستر ان الايونيك بيدوب في الووتر والكوفالنت لا؟ ليه السكر بيدوب في الووتر؟ because sugar can form hydrogen bond. ده نقطه سؤال مهم جدا في الجيف ريزون. يقول لي كده although، بالرغم من sugar is a covalent compound it can dissolve in water، بيقدر يدوب في الميه. طب ليه؟ اصل بصراحه كده السكر شاطر قوي، بيعرف يعمل ديل، اتفاق مع الميه انه عمل معاها هيدروجين بوند فبالتالي هيدوب جواها. يبقى اجين اللي هيدوب في الميه الايونيك كومباوند دول ما فيهمش هزار او فصال، خلاص اوكي كلهم هيدوبوا غالبا او اغلبهم يعني. طب بالنسبه للكوفالنت اللي يعرف بس يعمل هيدروجين بوند مع الميه يدوب جواها. طب الكوفالنت زي السكر او الاويل، السكر شاطر بيعرف يعمل هيدروجين بوند مع الميه يدوب في الميه. طب الاويل لا، ده مش شاطر بقى، ده خايب شويه، ما بيعرفش يعمل هيدروجين بوند مع الميه، عشان كده can't dissolve in water. ممكن نكتب سؤال جيف ريزون مهم جدا، يقول لي كده give reason although، السؤال ده مهم قوي يعني نعمله كده ريكورد مع بعض. although sugar is a covalent compound، sugar ده covalent compound مركب تساهمي لانه بيتكون من 3 non-metal atoms، it can dissolve in water، بيقدر يدوب في الميه. طب ازاي هو covalent بيعرف يدوب في الميه؟ لان هو شاطر فبيعرف يعمل ايه مع الميه؟ بيعمل هيدروجين بوند، وده اللي بيخليه يقدر يعمل dissolve in water. بقول له because sugar can dissolve in water، sugar بيدوب في الميه. يبقى again sugar because sugar can dissolve in water by forming انه بيقدر يكون hydrogen bond with water. ممكن بقى نختصر السؤال شويه اقول له because it can form hydrogen bond. يبقى تاني لو قال لي كده ليه الشوجر can dissolve in water هقول له because it can form hydrogen bond in water. طب opposite to that، طب عكس كده oil cannot dissolve in water because it can't form hydrogen bond with water. نروح لنقطة ثانية في properties of water. الووتر عندها low freezing point، درجة تجمد منخفضة جدا هي 0 سلسيوس، وكمان عندها high melting point، عندها درجة high boiling point،
درجه غليان عاليه جدا هي 100 سلسيوس. ده برضو ليه؟ لو قال لي جيف ريزون، او لو عايزين نعرف السبب في ده، ان الووتر عندها درجتين متباعدين جدا عن بعض من 0 ل 100 لان عندها هيدروجين بوند. زي ما قلنا في بدايه الحلقه الووتر عشان عندها هيدروجين بوند عندها اغلب الصفات غريبه قوي قوي عن كل الماترز الثانيه. Again, water has low freezing point or low melting point of ice which is 0 Celsius and high boiling point of water، درجة تجمد أو درجة غليان عالية جدا للمية هي 100 Celsius. Unlike most material، هنا نقطة مهمة جدا، لما بنروح أي polar region، أي منطقة قطبية، أي polar area، بنلاقي إن الايس أو التلج مغطي معظم المنطقة، او بنتخيل ان السيز او الاوشن المحيط اللي هناك او البحر كله ثلج. طب هل في living creatures او living organisms او فيش مثلا اسماك او اي كائنات حيه عايشه في البحر؟ طبعا. طب هي ازاي عايشه والمنطقه كلها متجمده؟ لا، هو اللي متجمد هو الابر سيرفيس بس، السطح العلوي بس، لكن تحت بيكون الميه لسه ستيل ووتر، لسه زي ما هي ما زالت ميه. طب ده بيحصل ازاي؟ نتخيل كده ان ده سيرفيس اوف ووتر وده بوتوم اوف ووتر. طب ايه اللي بيحصل؟ التمبريتشر ديكريز، الحراره هناك منخفضه جدا. لما التمبريتشر ديكريز الدنسيتي انكريز، كثافه بتزيد. فايه اللي يحصل؟ upper water الميه اللي فوق fall down تنزل تحت، واللور ووتر رايز اب. خدنا كده في بريب 1، حتى عشان كده قلنا ان الاير كونديشنز او التكييف must be hanged، لازم يتعلق at the top of the room، في قاعد الغرفه، في فوق كده على الحيطه، يعني قريب من السقف شويه. طب ليه؟ لان cold air fall down والهوت اير رايز اب. طب ده بيحصل لغايه مرحله توصل 4 سلسيوس. بعد 4 سلسيوس الموضوع بيتقلب تماما، التمبريتشر ديكريز والدنسيتي ديكريز كمان، كثافه بتقل. فاللي يحصل ان الابر لاير ستيل ات ذا upper layer and lower layer still at the lower layers، اللي فوق بيفضل فوق واللي تحت بيفضل تحت. طب يحصل ايه؟ يحصل ان التمبريتشر فوق ديكريز لغايه ما توصل كلها لايس، وتحت الحراره بتبقى زي ما هي 4 سلسيوس وبتبقى لسه ستيل ووتر. يبقى دايما كده هنقول ان الابر لاير ممكن تبقى ايس، لكن اللور لاير او الطبقات الداخليه او السفليه للميه بتبقى لسه ستيل ووتر زي ما هي عند 4 سلسيوس. وده بيدي فرصه حلوه جدا للليفنج كريتشرز، كائنات البحريه او المارين اورجانيزمز، كائنات البحريه او فيش اند سو اون تو ليف. يبقى هو عايز يعيش في ميه، فلازم يكون في تحت ميه مش تلج. يبقى دايما لو في ميه على الاوشنز او السيز هلاقي تحتها تلج. وده بس عندنا كتير جدا في البيت لما بنلاحظه، لما بنحط كده اي بوتل اوف ووتر او اي كونتينر، اي وعاء فيه ميه في الفريزر، بس ما نستناش فتره طويله قوي، بسرعه كده نطلعه هلاقي انه كون upper layer هي بس الايس، لكن lower layer اللي من جوه بتكون لسه ستيل ووتر زي ما هي. يبقى مهم جدا ان اعرف ان الايس بيكون هيكساجون كريستالز، يعني كريستالات او بلورات شكلها كده سداسي الشكل. نرسم شكلها مع بعض. ودي عندها large volume، حجم كبير شويه، that can float on water، تقدر تطفو على الميه and give opportunity، بتدي فرصه حلوه قوي for living organisms to live inside water. So the hexagon ice crystal نقرا كده مع بعض have spaces between them and have large volume so they float on water's surface and in polar regions to keep living organisms alive. طيب الدنسيتي اوف ووتر، احنا سؤال مهم جدا، هو السويمنج سباحه اسهل في الفريش ووتر ولا السولت ووتر؟ طيب نراجع مع بعض كده. السولت ووتر الميه المالحه عندها هاي دنسيتي، والفريش ووتر عندها لو دنسيتي. طب مين ممكن يشيلني اكتر؟ مين ممكن يساعدني انه يعمل لي حاجه بيسموها بوينت فورس، قوه دفع اكتر لفوق عشان ما اغرقش او عشان ما ابذلش مجهود اكتر في السويمنج او في السباحه؟ اكيد طبعا السولت ووتر. عشان كده نقدر نقول ان السويمنج ان سولت ووتر is easier than، هي اسهل من fresh water. Why or give reason? Because salt water has higher density than fresh water. يبقى دايما السويمنج او السباحه اسهل في السولت ووتر الميه المالحه عن الميه العذبه او الفريش ووتر because salt water has more density than fresh water. هنا صورة حلوة جدا كده بيقول لي floating in the Great Salt Lake. نسمع كده عن بحيرة البحر او بحيرة او البحر الميت. ليه سموه البحر الميت؟ لان هو اوريدي مليان كميه salts with very high percentage، بنسبه عاليه جدا، فبالتالي ما فيهوش اي living organisms، مفيش اي كائنات حيه عايشه فيه خالص. ما ينفعش اي نوع من الفيش او الشرامبس حتى او اي نوع من الكائنات الحيه يعيش فيه بسبب كميه الاملاح العاليه جدا جدا الموجوده فيه. طب البحر الميت ده ممكن حد فينا يغرق فيه؟ impossible، مستحيل.
شايفين كده في الصورتين ناس نايمه في البحر او على السيرفيس اوف ووتر وبيقرا كتاب، يعني مش بيحاول حتى يدفع نفسه لفوق او يعوم او يعني يرفع نفسه على الميه. طب ليه؟ هو اوريدي البحر هنا بيرفعني بقوه عاليه جدا لانه عنده very high density. عشان كده impossible to dive in او انك تغوص او تعوم او تغرق، يعني يحصل لك سينك في البحر ده او الجريت سالت ليك او البحر الميت. ليه؟ لان عنده هاي برسنتيج، نسبه عاليه جدا من السالتس، وده بيخليه عنده هاي دنسي، كثافه عاليه، فبالتالي بيرفعني بقوه عاليه جدا، وده بيمنع sinking او diving او droving inside water. So again swimming in what water is easier? Sure, swimming in salt water. السباحه في الميه المالحه احسن بكتير واسهل بكتير جدا من الفريش ووتر. طيب نقول كمان ليه الووتر بنستخدمها في الكومباشن او يعني بيستخدموها في البوتينج اوت فاير. الووتر عندها حاجه غريبه قوي، عندها هاي فاليو اوف ليتنت هيت، يعني قيمه عاليه جدا من الحراره الكامنه. يعني ايه؟ تقدر تاخد حراره جواها وتحول نفسها من ليكويد للجاس من غير ما تتاثر بالحراره دي، يعني كانها بتضحي بنفسها عشان تعمل extinguishing fire، اطفاء الحرائق. يبقى لما يقول لي كده give reason water is used in extinguishing fire or putting out fire، هقول له because water has high value of latent heat، عندها كميه عاليه جدا من الحراره الكامنه. وخدنا كده في بريب 1 يعني ايه كلمه حراره كامنه. it is the amount of heat energy needed to change 1 kilogram from liquid to gas without changing temperature. يعني كأن المية بتضحي بنفسها وتاخد حرارة جواها وتموت نفسها وتحول نفسها من liquid للجاس عشان تطفي الحريقة أو تطفي أو تعمل extinguishing fire. So again, water has high value of latent heat, so it's used in extinguishing fires because water consumes، بتستهلك high amounts of heat from combustion to change from liquid to gas. Why or give reason? Because again زي ما قلنا كده في الأول خالص water has high value of latent heat، عندها قيمة عالية جدا من الحرارة الكامنة. طب نفتكر مع بعض كده يعني كلمة latent heat الحرارة الكامنة. latent heat كان definition خدناها في سنة أولى إعدادي السنة اللي فاتت is the amount of heat energy. نكتب مع بعض is the amount of heat energy needed اللي أنا محتاجها needed to change عشان احول 1 kilogram from liquid to gas. Again, latent heat is the amount of heat energy needed to change 1 kilogram from liquid to gas without، طبعا ممكن نكمل كده نقول له without changing temperature. يعني الميه بتاخد حراره عشان تحول نفسها من liquid لجاس وهي نفسها حرارتها ما اتغيرتش، حرارتها ثابته عند 100 سلسيوس، ودرسنا كده في بريب 1. يبقى مهم قوي نعرف برضو ليه بستخدم الميه في extinguishing fire because it has high value of latent heat، عندها كميه طاقه او كميه حراره كامنه كبيره جدا، يعني بتاخد حراره جواها وما يبانش عليها وتحول بس لجاز. Another definition for that latent heat of vaporization أو evaporation is the amount of heat energy needed to change 1 kilogram of water from liquid state to gas state without changing temperature. ده الديفينيشن اللي كتبناه من شويه ودرسناه في بريب 1. طب ناخد اكزامبل تاني او بروبر تانية للووتر. الووتر عندها هاي سبيسيفيك هيت، يعني سبيسيفيك هيت بيسموها حراره نوعيه. يعني ايه حراره نوعيه؟ يعني عندها ability to absorb or lose heat slowly، عندها قدره تمتص الحراره وتفقدها بس ببطء جدا. حاجه بنلاحظها كتير جدا اون بيتشز على الشواطئ، اني وانا ماشي على الرمله الشاطئ سخن جدا، الرمله سخنه جدا، لكن في البحر او في الميه حرارتها مش عاليه قوي ولا حاجه، مع الاثنين عندهم نفس الشمس، يعني الاثنين عندهم نفس درجه الحراره. ليه الاثنين ما سخنوش بنفس القوه؟ لان الميه عندها هاي سبيسيفيك هيت، حراره نوعيه عاليه، يعني تقدر تستحمل الحراره، تاخد حراره جواها وما يبانش عليها كده بالبلدي كده. يعني ممكن نسمي الميه كده حماله اسيه، يعني بتاخد حراره او بتسخن، يعني بتخش فيها حراره عاليه جدا لكن ما تظهرش عليها، كانها بتحاول كده تداري امورها او بتحاول تبان قدام الناس لطيفه شويه. الميه شاطره قوي في الموضوع ده. لكن الستاند عكس كده، لا خالص. ستاند مجرد ما يجي لها حراره تسخن بسرعه جدا جدا جدا، ومجرد ما تمشي الشمس تبرد بسرعه جدا جدا. عكس كده الميه في اخر النهار الاقي ان الميه بقت دافيه لكن الرمله بقت ساقعه جدا. عكس كده اثناء الشمس او اثناء النهار during the daylight water is very cool، او الوتر بتبقى يعني هاديه جدا وظريفه ولطيفه في حرارتها، لكن الساند very hot. Why? Because sand has
low specific heat but water has high specific heat. يبقى مهم قوي اعرف ايه الفرق بين الرمله والميه. ان الميه شاطره قوي عندها هاي سبيسيفيك هيت، حراره نوعيه عاليه، فبتاخد حراره جواها وما يبانش عليها، كانها كده حد كده غلط فيها او اهانها يعني، وهي استحملت وضحكت وما زعلتش يعني. فالميه شاطره قوي في الموضوع دوت، عندها هاي سبيسيفيك هيت that can absorb or lose heat gradually. تقدر تمتص الحراره وتفقدها بس بالتدريج ببطء، عشان كده ما يبانش عليها التغير السريع ده. عشان كده ممكن نقول كمان ان temperature of the human body، درجه حراره الانسان doesn't change by changing atmospheric temperature. دي حاجه موجوده جوه جسمنا احنا شخصيا. احنا جسمنا اتفقنا قبل كده ان تقريبا 70% منه water. طب الجو بره برد قوي الايام ديت او حر قوي في الصيف، هل حرارتي جوه هتتغير بسهوله؟ لا. ليه؟ لان فيها ميه، والميه عندها هاي سبيسيفيك هيت، او جسمي is full of water، مليان بالميه، في كل الخلايا تقريبا فيها ميه بنسبه 70% او اكتر احيانا، وده بيمنع التغيير المفاجئ في الحراره. حرارتي بتفضل ثابته، الا بس في بعض الامراض المعينه ممكن يحصل لها increase 1 degree او 2 degree، مش اكتر من كده غالبا يعني، او 3 degrees. لكن ما ينفعش تغير تغيير مفاجئ. ما سمعناش عن حد حرارته وصلت مثلا 60 او 70، طبعا ده مستحيل. احنا اتفقنا في الثرمومتر او في التمبريتشر حراره الانسان 37 constant، والتمبريتشر ممكن تزيد او تقل 1 degree 2 degrees and so on. يبقى ليه جسمي بيحاول يحافظ على حرارته؟ عشان هو full of water، والووتر شاطر قوي، عندها high specific heat، حراره نوعيه عاليه، وده اللي بيخليها can absorb heat or lose heat gradually، تقدر تمتص حراره او تفقد حراره بالتدريج. طب يعني ايه specific heat؟ الحراره النوعيه هقول عليها is the amount of heat energy needed to raise the temperature of 1 kilogram of a substance by 1 Celsius. هي كمية الحرارة اللي أنا محتاجها عشان أرفع درجة حرارة المادة درجة واحدة سيلسيوس. طبعا المية محتاجة حرارة كتير جدا جدا عشان تسخن، عشان كده قلنا عليها عندها high specific heat، حرارة نوعية عالية. نتكلم عن نقطة تانية في درس النهارده، وموضوع مهم جدا وشيق جدا، هو فكرة مشروع حلو قوي، هو chemical properties of water. هل ممكن من الووتر ناخد اكسجين وهيدروجين؟ مش احنا قلنا الووتر رمزها الكيميائي H2O، يعني فيها 2 هيدروجين اتوم و1 اكسجين اتوم؟ طبعا ممكن، بس طبعا تحت شروط خاصة شوية، وشروط يمكن نقول صعبة شوية. طب ايه هي؟ البيور ووتر بتاعتنا او المياه النقية بيسموها كده عندها ويك ايونايزيشن، يعني مش من السهل يحصل لها ايونايزيشن. طب يعني ايه يا مستر ايونايزيشن؟ يعني تتحول لايونز، تتحول لهيدروجين ايون واكسجين ايون، كاني كده هعمل سيباريشن للوتر. وده مش ايفابوريشن، بس نفرق بين الاثنين. ايفابوريشن معناها الميه كلها بتتبخر از ا وان مولكيول، كمولكيول كامل، الميه كلها مع بعضها ال H2O. لكن هنا انا عايز افصل الهيدروجين عن الاكسجين، كاني كده عايز اعمل مشروع تجاري شويه، مشروع مربح حبتين، ان انا عايز اعمل مشروع اخد الميه او حلل الميه لهيدروجين جاس واكسجين جاس، وابدا ابيعهم بعد كده للدايفنج سنترز او هوستلز او سيرجز، الجراحات والمستشفيات وحاجات زي كده. طب الميه اتفقنا ان هي ويك ايونايزيشن، طب يعني هفكها ازاي؟ هيعمل لها ازاي عمليه تأين؟ طب نعرف الاول يعني ايه كلمه ايونايزيشن. ان انا احول الميه زي المعادله دي كده، احنا عارفين الميه اسمها H2O، احولها ل 2 ايونز، هيدروجين ايون H بلس وهيدروكسيد ايون او اتش نيجاتيف او نيجاتيف الاكسجين. طب ده يحصل ازاي؟ بعمليه اسمها ايونايزيشن. يعني ايه ايونايزيشن؟ يعني عمليه تأين. وده معناه ايه؟ قال is the process of converting the molecules of some covalent compound into ion. هو تحويل الكوفالنت كومباوند زي الووتر لايون. طب يا مستر هي اصلا الووتر كوفالنت مش ايونيك، هنساعدها شويه في الموضوع دوت ان احنا نحط لها سلفوريك اسيد، ونستخدم جهاز مهم جدا جدا اسمه فولتامتر هوفمان. اجين اسمه ايه تاني؟ هوفمان فولتامتر. هوفمان ده اسم العالم اللي عمله، والجهاز نفسه اسمه فولتامتر. طب الجهاز ده عباره عن ايه؟ شوف شكله كده مع بعض بسرعه، نرجع تاني كل المعلومات ديت. ده هوفمانز فولتامتر او هوفمانز فولتامتر، بيحلل الميه. هو عباره عن 3 تيوب، عباره عن 3 انابيب زي كده، اوكي، ونحط فيهم الووتر، بس كلهم كونكتد فروم ذا بوتوم، متصلين ببعض، وبنوصل الكتريستي، بنوصل كهرباء في تحت بطاريه اهي. طب ايه اللي هيحصل؟ الكتريستي او الكهرباء فيها 2 بولز، قطبين، بوزيتيف ونيجاتيف. الفرق بينهم البوزيتيف بول هو اللي هيدي الكهرباء، والنيجاتيف هو اللي هيرجع الكهرباء. طب ده ليه علاقه بالميه؟ طبعا ليه علاقه مهمه جدا. الووتر فيها اتش هيدروجين ايون، والهيدروجين ده بوزيتيف ايون. طب درسنا كده من زمان او من ايام برايمري 5 ان دايما النورث بول يحب الساوث بول او يعمل اتراكت للساوث بول. برضه في الكهرباء كده البوزيتيف يحب يعمل اتراكشن
او accumulation تجمع عند النيجاتيف، فهلاقي الهيدروجين يتجمع هنا. يعني في الاول خالص في بدايه التجربه كان الجهاز كان كل ده ميه، كل التيوب دي كلها كانت فيها ميه، بعد شويه لقيت الميه بدات تختفي شويه من هنا ومن هنا، وبيتكون جاز هنا، جاز هنا في الناحيه ديت وجاز هنا. ايه الجاز اللي هنا او الجاز اللي موجود هنا؟ هنا ده نيجاتيف بول، ده القطب السالب هيتجمع عنده البوزيتيف ايون اللي هو الهيدروجين، وهنا البوزيتيف بول هيتجمع عنده النيجاتيف ايون اللي هو الهيدروجين سوري الاكسجين جاز. طب حد ملاحظ ان الفوليوم مختلف؟ الفوليوم هنا عند الهيدروجين اكبر شويه من الاكسجين؟ طبعا. طب ليه؟ مش الميه اسمها H2O، يعني 2 هيدروجين اتوم 1 اكسجين اتوم؟ طبعا. يبقى اكيد هلاقي ان كميه الهيدروجين اللي accumulated اللي اتجمعت دبل ذا هيدروجين دبل ذا اكسجين. يبقى لو فور اكزامبل مثلا سالتك قلت لك لو الهيدروجين اللي اتجمع هنا 50 مللي هيتجمع كام اكسجين؟ اكيد الهاف بتاعها يبقى 25 مللي. طب لو سالتك وقلت لك ان الاكسجين اللي اتجمع في التيوب عند البوزيتيف بول اللي هنسميه انود يعني كان 100 مللي، يبقى الهيدروجين هيكون 200 مللي. يبقى دايما كده الهيدروجين دبل الاكسجين، الهيدروجين لو 200 الاكسجين 100، لو الهيدروجين 100 الاكسجين 50 بس. يبقى مهم قوي اعرف ان فولتمتر هوفمان بيعمل electrolysis of water، تحليل للميه، تحليل كهربي للميه عن طريق acidified water، يعني هو مش ميه عاديه، انا بحط للميه دي سلفوريك اسيد عشان نساعدها في عمليه الايونيزيشن، عمليه التحلل، وتتحول او تتحلل لاكسجين ايون وهيدروجين ايون. طب نراجع مع بعض كلام تاني بسرعه. الاكسجين ايون ده هيتجمع فين؟ هيتجمع عند الانود او البوزيتيف بول. طب ليه؟ اصل الاكسجين ايون هو النيجاتيف. طب الهيدروجين ايون هيتجمع فين؟ عند الكاثود اللي هنسميه نيجاتيف بول. طب ليه الهيدروجين راح عند النيجاتيف؟ لان الهيدروجين بوزيتيف، والبوزيتيف دايما بيحب يتجمع عند النيجاتيف، والنيجاتيف بيحب يتجمع عند البوزيتيف. ده الجهاز اللي هنسميه فولتمتر هوفمان. وممكن جدا يسالني كده يقول لي او يديني اكزامبل زي كده او رسمه لفولتمتر هوفمان ويطلب مني يقول لي اعمل لها ليبلينج. طب مهم قوي اعرف ان البوزيتيف بول هنسميه انود والنيجاتيف بول هنسميه كاثود. كده يعني I'm afraid we have reached the end of this episode. Our time is have gone up quickly. So now I will leave you to meet again next Wednesday inshallah, and to complete our lesson in Unit 2 which deal with atmospheric layer. Thank you and goodbye.